Voilà, en fait, moi, j'ai beaucoup de fois évité d'aller au consulat parce que je n'ai jamais trouvé réponse à mes questions. L'ambassade, j'ai jamais mis les pieds parce que pour moi, un ambassadeur doit représenter la population. Je n'ai jamais senti le cas. Quand il est quelque part, on a l'impression que c'est une personne inaccessible. Désolée, mais pour moi, l'ambassadeur, il représente les Marocains qui sont à l'étranger. Donc, il va de soi qu'il doit être là quand on en a besoin et qu'il doit répondre à nos questions, nous aider aux besoins et surtout la population qui est en détresse ici à l'étranger. Donc, si un ambassadeur n'accomplit pas son fonction correctement, je ne vois pas l'utilité d'en avoir un dans un pays étranger. Donc voilà, moi j'aimerais bien avoir un ambassadeur qui soit à l'écoute de la population, qui aide les gens qui ont des problèmes, que ce soit ici ou ailleurs, qui fasse vraiment tout pour les aider, parce que c'est sa fonction, c'est son mandat en fait, voilà. C'est-à-dire c'est toujours le même problème, c'est l'administration est très lourde. On vous renvoie 50 fois au lieu de vous dire exactement ce que vous avez besoin pour arranger tel ou tel papier. On vous dit une chose à la fois, donc vous n'arrêtez pas d'aller faire des allers-retours. On n'a pas que ça à faire non plus, on a des familles, on a un travail, on doit prendre congé pour aller au consulat parce qu'on n'est jamais servi en une heure. On passe une demi-journée pour un bête papier. Il n'y a pas les moyens de paiement électronique, on ne nous les dit pas non plus. On arrive là sans argent parce qu'on est dans un pays quand même où le paiement électronique est d'actualité, et puis c'est d'actualité parce que tout le monde ne se balade pas avec de l'argent cash sur soi. Et j'arrive là pour payer, on me dit ah non, il faut de l'argent cash, je dois me retaper un autre endroit pour aller chercher de l'argent pour payer. Je trouve pas ça normal du tout. Il y a un service quand même qui manque et moi ils ne sont pas très à l'écoute. Je pense qu'il y a un petit changement pour le moment, mais c'est pas encore tout à fait ça. On attend beaucoup plus et surtout du respect par rapport aux personnes. Et j'ai vu aussi qu'on faisait déplacer beaucoup de personnes âgées. C'est pas nécessaire. Il y a des personnes, franchement, qui ont difficile à bouger et on les fait venir malgré tout, avec une canne. Ils ne sont pas reçus comme il faut. Et ça me dérange un petit peu parce que, voilà, c'est comme ça. Il faut un minimum de respect pour la population. Salam alaikum. معاد ليامات مع الخطاب سيدنا غادي يبدلوا القنصلية والسفارة. كنتمناو من هادو اللي غادي يجوا جداد يفكروا في واحد الحاجة اللي كضرنا حنا بزاف، هي العدالة، وخصنا سيرفي جوريديك يكون هنا ما يخليناش كنضيعوا الوقت غادي للبلاد وجايين، يديرونا ان بيرو اما في السفارة اما في القنصلية اللي في كل اللي بعدا يشوفوا كونسي جوريديك ما يمشي لفو لو بيي غادي نخلصوه. ماشي بنادم يمشي جوج مرات ثلاثة المرات في الشهر يمشي للبلاد مع هاد الأزمة اللي كاين، يجي راه الباترون يخرجوا. زعما كنتمناو زعما يزيدوا هاد السيرفيس، وهاد السيرفيس باش ينو دون دي كونساي اون ميم تون ان سويفي في المغرب. لأن سانا كوت بوكو دارجون بوكو ديبلاسمون بوغ ريان، دي فوا بوغ ريان، دي فوا على والو. كنعرف واحد العدد ديال الناس خالقين هنا سمحوا في الورد ديالو. كيمشيو لبنات ما كيلقاوش عند من يمشيو. الور كنتمناو من هاد المسؤولين، من هاد الوزير الخارجية يزيد لهم تما واحد هاد سيرفيس جوريديك محتاجين. عمر ما سمعت كاين قاضي. أنا عمر ما جا شي حد قال لي كاين قاضي. كنمشيو عند القنصلة حطينا الأوراق قال لك نصيفطوهم بوا ديبلوماتيك. مشاو بالحكمة كاين والو، هاد القاضي يعلمونا يقولوا لنا بأن كاين قاضي فين نجيو نحطوا حنا المشاكل ديالنا. ما خصش واحد القاضي، راه خص ثلاثة أربعة. خص دي كونسي جوريديك، داك الشيء اللي كنطلبوا باش يربحونا الوقت والفلوس. داك الشيء اللي كنطلبوا زعما انا مغربيه مواطنه عايشه هنا وكنقيسوا هاد المشاكل هادي. وغنكون صريحه، يعني احتراماتي لا سافر ولا قنصل ولا لاي واحد. مشى قنصل جا قنصل، مشى سافر جا سافر، حنا خصنا النتيجه. مرحبا بهم كلهم، حنا كنقلبوا على النتيجه. يعني إذا كان 1000 مواطن هنا في الجالية حلوا غير المشاكل د 10 وحنا قابلين. والله يهديكم وصافي. يعني بكل صراحة أنا واحد المواطن من المواطنين اللي هو فرحان لهذا التغيير هذا. لأن ما نقولها يعني وبدون خجل، هذا الفترة ديال السي سمير الظهر اللي دوزها هنا في بروكسل يعني هرس الوطنيه في هاد البلاد هذه. هذوك الناس اللي كانوا متحمسين وكانوا قائمين عن واقفين على عندهم حرقه وحماس،
ماشي يعني نقدر نقول بكل صراحة على أنهم تحاربوا تحاربوا وتعزلوا ويعني وصارت الأمور في الصحة كما أراد السيد السفير. ولكن هذه أكثر من 7 سنوات وقعوا فيها أحداث هامة ولكن لن تحرك ساكنة. هذا مؤسف جدا. وأنا كنقول على أن الثقة ديالنا في صاحب الجلالة والاهتمام ديالو مشكور عليه، وحنا دائما يعني الثقة ديالنا عاود مواطنين وطنيين فاعلين جمعويين إلا في صاحب الجلالة وفيما قرره لهذه الجالية، ونشكره على هذا الاهتمام. مدام العبدي حفيظه مناضله من بروكسل، طرحتي لي السؤال شنو رايي على القنصليه وشنو على هذا التغيير اللي حصل. انا شهاده لله، انا ما هنايا ماشي باش نصفي الحسابات، انا كمواطنه جمعويه كنشوف المصلحه العامه والمصلحه الجاليه المغربيه. بما يتعلق بي انا شخصيا ملي مشيت للسفاره ما لاحظت حتى شي حاجه، او باردون القنصليه ما لاحظت حتى شي حاجه، كانوا قناصله في المستوى وعملوا خدمتهم كمواطنين احرار، ما عندي ما نقول فيهم. كاينه اغلاط شويه حنايا من عندنا من الجاليه، لان حنا كاينين الناس اللي عندهم واحد العصبيه ما كيفهموش واللي بغاوها كيخصهم تمنيت ما كايناش الصبر، يعني هو هاد الغلط فيه واحد التقاسم مننا ومن المشرفين على القنصليه. اما في القنصليه كاينه ناس نزهاء كيعملوا الخدمه ديالهم باخلاص وطنيه. انا ملي كنتكلم دابا على حسب ما كنسمع من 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 الجاليه المغربيه والناس اللي كيجون عندي بعض المرات كيقول لك طلع لنا وطرا وطرا وطرا، ما نقدرش ناكد بلي ان هذه صح ولا ماشي صح، لان كاين الغضب، كاين الحق مهضوم، كاين الامكانيات، ما نقدرش نعطيك حقك لان ما كتسمحليش السلطه اللي عندي نعطيها لك. فانا كنطلب يكون الا كنطلب حاجه هي احترام تعليمات صاحب الجلاله. اذا صاحب الجلاله والسده العاليه بالله قالت تغير، احنا ما عندنا حتى شي راي نقولوا لا. اللي الطلب ديالي انا القنصليات الجايه ان شاء الله، اذا كان شي قنصليات جايه وهذا الشيء كيرجع للمختصين ماشي انا اللي نزول ولا انا اللي نحط، خصنا يتجنبوا هذه الاخطاء اللي طرات في السابق ويكونوا عندهم اذن صاغيه للجاليه المغربيه ويكون مكاتب زايده، لان لا يعقل كاينه اشياء اللي الجاليه المغربيه خصها تمشي حتى للمغرب باش تعدلها وتصرح بها وتجري على الوراق ديالها، والناس مساك الله يكون في العون. كل شيء كيعرف بلي ان اللي عنده الشوماج الا مشى يضيع له الشوماج ديالو، لا غاب اكثر من اللازم ديالو، واللي عنده السي بي اس الا مشى يضيع له السي بي اس ديالو ما عندوش باش يعيش ولادو، واللي خدام حتى الدوله البلجيكيه ما كتسمحلوش غير ياخذ واحد الكونجي شهر جوج مرات في الشهر ولا ثلاث مرات في الشهر. ولهذا المرجوم يكون واحد المكتب اللي كيمثل الجاليه والقضايا القضائيه ديال الجاليه، ولا عندنا اسيدي كما قال واحد الاخ عندنا واحد القاضي، ولكن خصو يعطيوها واحد السلطه كامله باش يقدر يصفي المشاكل ديال الناس هنا، ماشي من اللي يمشي مثلا كما كيقولوا الناس كيمشيو تما كيقولوا سير المغرب. الا بغى يمشي للمغرب كما كيقولوا عندهم الحق، راه كيعرف المغرب فين هو، يمشي يرفع دعوه في المغرب اذا التجا من السلطه القنصليه الا باش يفضي الامور ديالو، لان السلطه مننا وحنا منها، القنصليه ديالنا وحنايا ابناء الوطن، هما عندهم الحق في حدود الامكانيه ديالهم وحنا عندنا الحق في المطالب ديالنا الديمقراطيه والمطالب ديالنا الحقوقيه، لان ما ضاع حقا وراءه طالب. والسلام عليكم. السلام عليكم، انا سميتي جبيلو يوسف، مقيم ببروكسل، عمري 43 عام. عشان نهضر لكم على المسائل اللي وقع في القنصلة والخطاب الملكي للملك الله ينصرو، بان جرى على القنصل يعني اللي ما داروش خدمتهم بزاف وداك الشيء، في الحقيقه عنده الحق لان ما دايرينش خدمتهم كوم الفو، وما كاينش بحال دابا نهضر لكم على القنصل ديال بروكسل ما عندوش واحد الكومونيكاسيون مع لي سيتويا المغاربه اللي مقيمين بروكسل، هو من المفروض خاصو يجي عندنا ويتشاور معنا ويقولنا اش واقع، لان حنا كنتكلوا عليه هو، لان هو اللي السامبول ديالنا هنايا. ايوا كنشوف هذاك الشيء اللي دار الملك حسن الملك نصره الله مزيان وخاصو يدار، لان كاين بزاف العناصر بحال هذا الشكل هذا
اللي مازال كاين واحد اختي غربل كما يقولوا حنايا. ايوا الحمد لله حنا غاديين في الطريق اللي مزيان وكل شيء يكون بخير. المساله ديال القنصل اللي مشى واللي جا جديد اعتقد انه او عن الخطاب من صاحب الجلاله ذي عيد العرش يقايس سورخ الجاليه ذي المشاكل اللي تعانى الجاليه اعتقد انها تغا حاجه تسمى ضروريه تخرق باش تبدل القنصليات الجديد لان تغو الساعه تسمى تغو ها شر قنصليه خدم سمسي تك اللي شن حاجث واد كشي بو يطاس واد خدم شي يطاس واد تنزري شي يطاس لهذا تغا اعتقد انه ضروري غتبدل القنصليه وغنيج القنصليه الجديد دونيج القنصل الجديد يتمنى غا الزاد ديالي هذه بند الساحه وهذه يكشفوا سي الجاليه المغربيه يتجند نتا اثني عاون تزما نسن وتصلح شويه الاداره الناس الموظفين نس مره تزما غا الدوله المغربيه مره باش هادوك نفوس الجاليه المغربيه.